psychology اكثر من ال basketball. يعني يمكن ال basketball بيتعلموه من ال coach تبعهم، بس sport psychology ما عندنا اياها، يعني ما في حدا يجي يقدم لهم اياها او يعطيهم اياها. So just great.